لعنه الحرب يابا اني اناديكم مرجوكم اسمعوني دائما من الالف للياء حروفي عم تكتب رثائي يا ربي اخرج امتي من هذا الابتلاء كيف يجوع قوم عنده حاتم الطائي دعوت ربي راجيا يا رب اقبل دعائي نحمل هموما لقد زادت عن الجبال فكيف لا ابالي همنا فاق الخيال من كثره الظلم لقد بكت عين الرجال لا تسالني مين الظالم لانه كثره القضايا صار الظلم عنا عادي روح شوف اهل مضايا لا تسالني وين العادل يابا لك عمر مات هيهات علينا وعلى هالامه هيهات ما رحلنا الا لما تحول الوطن لغابه يلي كان قلبه طيب هلا صار رئيس عصابه اطفال بلادي لا تحزنوا يا ساده انتم خير من في الارض انتم السياده انتم العلم والقلم وكنتم القياده انتم العمل والامل وكنتم الاراده بطونكم الفارغه قد فتتت عظامي يا عيني لا تنامي فاخوتي تعاني من مضايا واليرموك لا اطراف الشامي جاءت صرخه نوقف القتل الله يراني